حنايا وصلنا. مرحبا مرحبا يا لالا، يقول الصحة. يلا يلا. صور يا صور. على فريكاسي. صور. ما شاء الله. Voilà. تيراميسو. Good. السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله الفيديو ديال اليوم رائع وغادي يعجبكم بزاف. ما تمشيو فين، اللي مازال ما اشتركش يشترك، ديروا لنا ال partage وال share والاشتراك وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. كما كتشوفوا في اللقطات غادي نشارك معكم البيكنيك اللي درت مع صحاباتي، كيفاش دوزنا الجو او الاجواء ديالنا انا والضيوف ديالي. خليكم ما تمشيو فين، ديروا لنا ال partage كما قلت لكم وتبعوا الفيديو للاخير، جد رائع ومشوق وغادي يعجبكم. اول حاجة غادي نبدا لكم، جيت لهاد المكازه هادي كتعجبني صراحة نتقدى فيها. هاد المكازه متوله، هاد الشيء علاش كتعجبني، كلشي فيها باين. غادي نبدا لكم التقديه اللي تقديت اليوم، خليكم مع الفيديو للاخير وما تنسوناش من ال like. ال like البنات هو اللي كيرفع لنا الفيديو. كنشكركم دائما الناس اللي كتوقف معايا وكتدعمني، كنشكركم بزاف بزاف. حنا غادي راجعه للدار ان شاء الله. كملت تقديت، عندنا واحد الجو رائع، واحد الشميشه ما نعاودش ليكم. طبت في الطوموبيل. صافي وصلنا للحومه. صافي هنا كما كتشوفوا وصلنا للدار. هادشي اللي كتشوفوا قدامكم، شوفوا انا مشيت لل marché ومشيت للمكازا، درت جوج ديال البلايص. تقديت الخضرة هي الاولى من ال marché حيتاش اليوم كيكون عندنا ال marché، ومن بعد مشيت للمكازا كملت داكشي اللي خاصني. خديت الخيزو، خديت التفاح، l'avocat، طوماطيش، البنان، الدلاع. اش غنقول لكم، داكشي ديال الوقت ودابا راكم عارفين كاينش اللي ما هزش معاه الدلاع، كيشهي البنات. وراكم عندنا واحد الحال سخون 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 يعني ديال الدلاع. صافي بالنسبة للمعدنوس وال salade هما اللي خديت من المكازا، حقاش في المكازا كتحسي بيهم عامرين، المعدنوس عامر وزوين. و l'emmental، fromage râpé، راكم عارفين نبغيو نديرو بيه ساندويشات ولا بيتزا. المهم تقديت داكشي اللي كان خاصني، يعني كل مرة كتخص مثلا شي حاجة كنخرج كنجيبها، ولا لقيت شي حاجة برومو حتى هي كنزيدها ما فيها باس. هادو النقانق هادو خديتهم، بغيت ندير بهم واحد الساندويشات، واحد الوصفة غادي نشاركها معكم ان شاء الله. وانا ما عنديش مع والله صراحة ما كناكلش هادشي، ولكن قلت بحال هكا بيكنيك للدراري ساهل ماهل. صافي شوية د maïs باش نصاوب لهم بوب كورن، وياغورت هذا الجاي اللي كيتشرب، كرواسون. شوفوا نقول لكم نور الدين كيدخل من المدرسة maman j'ai faim. اسهل حاجة عندي يكون عندي بحال هاد الحوايج، كرواسون ولا بريوش ولا شي حاجة كنزرب عليه كنعطيها ليه باش كنسكتو. صافي و les pâtes دائما كيكونوا عندي، راكم عارفين les pâtes هادو ما كيخطاوناش، خاص ضروري يكونوا، ملي كيكملوا كنعاود نزيد نجيبو. راكم عارفين ملي كتحاكوا ولا شي حاجة كتلقاو les pâtes ساهله للدراري، vite fait un petit peu يعني un petit sauce هكا مع les pâtes vite fait. maïs la salade dorée. كنقول لكم هنا l'avocat زوينة زوينة، خديتها هادي من ال marché صراحة روعه البنات. صافي هادشي اللي كاين، نتمنى ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم. تبعوا الفيديو الاخير، باقي الحويجات اللي غادي نشارك معكم، بيكنيك والضيوف ديالي والقصه ديالنا ان شاء الله كلشي غادي نشاركو معكم. هنا كنقول لكم مطيشه، شوف كيفاش fraîche باقا بداك داك العنقود ديالها ما شاء الله. صراحة والله العظيم كلشي كان fraîche وكلشي كان زوين وكلشي كان ما شاء الله عليه في السوق ولا في المكازا، كلشي هو هذاك. صافي هنا كما كتشوفوا صوبنا الخضيره ديالنا كاملة كما كتشوفوا. هاد الصنيدقات هادو والله العظيم الا كينفعوا، هادو كنت خديت فيهم الفريز وخليتهم، غسلتهم خليتهم تنشفوا مزيان مزيان. صافي وكتبقاو تستعملوهم الا كانوا عندكم، غير ما ترميوهمش parce que والله العظيم الا كينفعوا. وكتحطي فيهم هما ديال العود، تحطوا فيهم خضيره ديالكم اي حاجة مزيانين صراحة، حتى المنيضر ديالهم زويون. donc يعني هنا كما كتشوفوا حطيت المطيشات هي في الصنيديق، l'avocat، التفاح، الزيتون. درت الزيتون ديال العظم درته في بواطه بوحدو، والزيتون اللي بلا عظم حتى هو درته في بواطه بوحدو. المعدنوس درت له هاد اللعيبة هادي اللي كنحط فيها المعلقات، وهذا عندي déjà يعني وحده en plus درت فيها المعدنوس، كتجي بحال بوكي زويونه صراحة. و بالنسبة ال carotte والخيزو، يعني بطاطا حلوه، العنب خليته في ديك البواطه ديالو، حطيته غير معاهم à côté، ما كانش عندي بزاف والصندوق كبير، درت كلشي هكا كما كتشوفوه. وهنا هاد les plantes هادو ما شاركتهمش معكم، هذا الزعتر والحبق روعه، راه يكونوا عندكم صراحة روعه لا الريحة ديالهم وكتحتاجوهم، يعني داك المحيبقات من بعد داك الزعتر كتوزعوه، تقدروا تعمروا به 3 4 المحيبقات وتبارك الله كيكبر واللي زوين. صافي هنا كلشي دخلنا الفريغو، كلشي شد في بلاصتو. الدلاع خليته غير هكاك لانه غادي يتقطع دابا غادي يتكال. قلت لكم عندنا واحد الحرارة ما نعاودش لكم، محمر عليه عيني داك الدلاع من قبيلة. يلا نخرجكم دابا نديرو واحد الدورة في الجرده وتعالوا تشوفوا الحادقه شحال تابعها. بعدا الحوايج راه منشورين، شوفوا شحال باقي تابعني. الباربيكيو صراحة باقي ما جمعناش، ولكن غادي نديرو به باربيكيو ان شاء الله، غنشاركو معاكم. ترامبولي قلت لكم غنشارك معاكم، دابا نشارك معاكم فيديو وقتاش خديتها اكسيو، صراحة روعه وزوينين بزاف، الثمن مناسب. شوفوا شنو داير بها هذه كلها اللي كتشوفوا حريقة، هذه كلها خاصني نحيدها انا، عرفتوا واش غادي نقول لكم. باقا تابعني واحد التماره في الجرده ما شاء الله، ونعرفكم بدجاجتي الحلوة. البنات شوفوا البيضة اللي دارت ليا، بسم الله، تيا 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 تيا، يلا نخرجوا يلا نخرجوا. بيضتي الجميلة، دجاجتي البنات، coucou. هذا العدب كما كتشوفوه، شوفوا ما شاء الله كيفاش ديك les feuilles ديالو كله خضرين، هذا كله هنايا عنب. نتمنى نتوما شوفوا معايا كيفاش باقي صغير، كنشريو العنب من الزنقة باقي ما كبرش. دخلوا هنايا، المهم كنشارككم داكشي على طبيعته، عاد غادي نقاد ان شاء الله هادشي كله كما كتشوفوا. الطبيعة ماما مية تبارك الله، وصل عمي داكشي كيبان ليا كبر بزاف البنات. شكون اللي غادي يعاونني؟ الله الله، هادشي كلشي غنديرو انا وحدي انا، ما شاء الله الرحمن الرحيم. شوفوا معايا، شوفوا عندنا واحد الشميشه حارة. بغيت نشارك معكم البنات هاد la robe ديال اللي خديت Made in Italy، زويونه الكميمات ديالها كيجيو مفخفخين، فيها واحد جوج فتيحات هكا في الجناب وفتحه لتحت، ولكن غير صغيرة يعني ماشي معيقين، زوينة صراحة. مع هاد الفوله هي اللي غادي نلبسها، واختاريت اللون اللي فيها، اختاريت اللون ال marron هو اللي غادي نلصقو على الصباط وال sac، كيجي زوين بزاف. قيستو خديت بيه تصويره كيحمقوا فعلا. وانتم ما تنساوش تخلوا لي الراي ديالكم، قولوا لي كي جاتكم هاد la robe. وهاد البونطالون هذا حتى هو صراحة زوين، عجبني بزاف. هذا اللون ديالو vert militaire، ما كيبانش مزيان في الفيديو ولكن يجي روعه. انا من النوع اللي كنحماق على شي حاجة سميتها ال vert militaire البنات، وعجبني بزاف style ديالو كما كتشوفوا فيه هاد les poches، double poche القدام، plus فيه هاد الجيوب هادو الكبار، وال tissu ديالو روعه البنات. يلا يلا نديكم معنا الحفلة. Allez. لا يلا يلا جو جو ما شاء الله. لا لا ما تقربش دابا. ملك viens. Bon appétit les enfants, bon appétit les familles, bon appétit tout le monde. Trop bon. Merci. Mais سيدك سلطة مشوية، سلطة خضراء، dorade grillée. ها؟ ها؟ استني. On voit un bout. وهنا كما كتشوفوا بعد ما تعشينا خدينا القهيوه ديالنا، اجواء رائعه، اجواء عائليه تحمق، وبدينا كناكلوا في glace، لعبنا الكارطه. قص حاجة فيها هيك الخبز ولا حاجة عندك نتوسع. إيه، صباح النور. صباح الأنوار، صباح الوردات. Hein? Oui, ça c'est pour. Non, café, non. Toi, pour toi, le lait. صباح الياسمين، الورد كما يقولوا. بسم الله. C'est pas du café, c'est du cappuccino. Tu veux pas? Tu prends le lait, toi. Pas le café. C'est pas bien pour les enfants. Et ça, c'est du cappuccino. Cappuccino? Si, c'est café. Le café. Tu bois? Hein? T'aimes bien? نبداو كنصاوبو في المسمن. هذه البنات وصفة اليويو تونسية، ان شاء الله غادي ننزلو لكم في القناة بوحدو، صوبته لنا هنيده ما شاء الله عليها. هنا بدنا كنوجدوا ال pique-nique البنات، وانتم مع الفيديو للاخير. البنات حنا صافي وجدنا هنا كلشي داكشي غادي نديو معنا pique-nique، اليايو كلشي ان شاء الله. درنا شويه د المسمن، واخا داكشي ما باينش مزيان، غادي ان شاء الله نصور معكم داكشي منين وصلت تما الى قدينا. وهنايا la salade تاع ال pâtes ان شاء الله حتى هي. هادشي اللي كاين البنات. حنايا وصلنا، مرحبا مرحبا يا لالا، يعطيكم الصحة. البلاصة هذه غير البلاصة يعني مع الدخلة تاع الباب ترتاحوا، اللي كيجي عيان قبل ما يطلع الفوق كيدوز كيرتاح. هذه تاع الناس كلهم اللي كيسكنوا هنايا في هاد البلاصة. واللي هي كاين jardin derrière، كاين jardin تاع ال bâtiment، صراحة زوينة ونقية. حنا ميرسي بنتي. هنايا الدخلة ما شاء الله. Voilà, on est arrivé. Il est tellement fatigué. Ah bah, il y a une carotte. بسم الله. C'est plat turc, t'as fait quoi là? Voilà, alors dedans, c'est des légumes, carottes, courgettes, viande hachée, Oui. chinois avec un peu d'oignon. Après, pour ceux qui veulent mettre d'autres légumes qui veulent, Avec le pâte filo là. Pas de filo. Et ça, c'est quoi? Ça, c'est parce que moi, comme j'ai pas le droit de manger de la viande, c'est que des légumes. Que des légumes ici. Bravo, Je suis ça pas c'est filo, végétarien. En fait, علاش على خاطر كمان كي نعوضهم بحاجه أخرى. هز هادو فراس، هادو فراس bien. دخلهم ولدي هادو مزيودة بها. نحي نحي. اه خلقي ما تحبش لا. C'est tout ce qui est fruits secs ولا حاجات هكا، tout ça j'ai pas le droit. Ah oui, même les fruits secs aussi. حتى عادي ما نصورش. يلا يلا صور يا صور على فريكاسي مطبقة. احنا الخير باقي كيطيب، داكشي اللي محطوط ومازال ما شاء الله. ديرهم خاطر ما يسدهمش. بسم الله. بسم الله، صحتكم البنات، تبارك الله علينا، تبارك الله علينا. الصحة. ما شاء الله، غادي نقول لكم واحد الطابله كانت من كل خير، تبارك الله عليهم بنات كاملين. نقول لكم تبارك الله علينا كاملين وتبارك الله عليكم، vraiment دوزنا واحد النهار زوين وان شاء الله نعاودوها باذن الله. صافي هنايا جلسنا على جلسه حلوه، الشك يا كيك، الشك يا تيراميسو، الشك يا يايو تاي، ما شاء الله، والمسمن يا لالا. راجعين علي، السلام عليكم، ميرسي، جيناك بالخير ان شاء الله. السلام عليكم، بارك الله فيك. يلا حنا راجعين. On a la voiture? Vous avez la voiture? Oui. Deux chacun, deux, deux, deux. D'accord, on commence, on commence, on commence. Avec moi. Ça y est, on va partir. يلا à bientôt. Et toi, Inch'Allah. Ok. Mais il est venu vite. Ça c'est pas. اه ouais، ما شاء الله، الشتا عندنا كيفاش، ما شاء الله، ما شاء الله على الشتيوه، ما شاء الله الرحمن الرحيم، اللهم صيبا نافعا. كما كتشوفوا هنايا بدينا كنوجدوا هنا l'inscription تاع الدخول المدرسي ان شاء الله. بديت كنعمر في ال dossier. نتمنى الا وصلتوا لهاد اللحظة هذه ما تنساوش ال like، راه اساسي واللي كيرفع الفيديو. نقول لكم شكرا لكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ولا عجبكم الفيديو خليو لي في التعاليق ديالكم، ونقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم.